يلا يا حبيبه قولي لي انت عايزه ايه؟ عايزه رسمه عيون واسعه، مش عايزه الوان غامقه، عايزه ابقى فاتحه. بس اعملي بقى الباقي اللي انت عايزه حاجه كده. انا المفروض ان كده فهمت ايه؟ عايزه عيون واسعه يا ندى وما تغمقنيش وبعديني عن البنيات والغوام. تمام. بس انا اصلا جامده. احلف. اوعى اوعى. ابا يا ندى تحفه. ايه رايك؟ تحفه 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 بجد؟ وربنا. بصي على الجليتر اللي فوق عينك. طب ايه اللي مش عاجبك؟ اقسم بالله ولا اي حاجه، اقسم بالله تحفه. طب وريني. تصدقي حواجبي كده احلى. تحفه. بصيلي بصي لتحت، اديني وشك كله كده ما شاء الله. لا